تظاهر نشطاء ومدافعون عن الحقوق الفلسطينية في عدة مدن أمريكية للمطالبة بوقف العدوان على قطاع غزة. ففي حي منهاتن بمدينة نيويورك تظاهر المئات بالتزامن مع الاحتفالات بالعام الجديد وسط دعوات لضرورة وقف إطلاق النار، كما خرجت مسيرات ضخمة في ولاية شيكاغو وبوسطن وبالتيمور ولوس أنجلس وفي واشنطن العاصمة ضمن المسيرات الأسبوعية التي تتواصل منذ بدء العدوان، منددة باستمرار الجرائم في غزة وبمطالبة وقف المساعدات المالية والعسكرية الأمريكية لدولة الاحتلال. If you want to take your flag and be at the countdown.